ستعرف قدر صحاب النبي بيوم القيامة عند السؤال. السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخواني وأخواتي في كل مكان في سائر الأمصار والأقطار والبلدان، بعدما توحدوا الرحيم الرحمن وتصلوا على النبي العدنان عليه أفضل صلاة وسلام، ما زلنا مع هذه السلسلة الكريمة الطاهرة الطيبة المباركة، صحابة حول الرسول صلى الله عليه وسلم. وبدأنا بالعشرة المبشرين بالجنة: أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وطلحة ابن عبيد الله والزبير بن العوام وسعد بن أبي وقاص وسعيد بن زيد بن عمرو بن نفيل الحارث وأبو عبيدة ابن الجراح وعبد الرحمن ابن عوف رضي الله عنهم أجمعين. وبدأنا بأبي بكر الصديق خليفة رسول الله صلى الله عليه وسلم رضي الله عنه وأرضاه، هذا الصادق المصدق بوحي من السماء، والذي زكاه الله جل وعلا، والذي زكاه الحبيب النبي صلى الله عليه وسلم، وبين أنه لا يستطيع أن يكافئ أبا بكر، وأنه ترك مكافأته لله عز وجل. وقال الحبيب النبي: أرحم أمتي بأمتي أبو بكر الصديق رضي الله عن أبو بكر، الذي كان طيب القلب وكان حنونا وكان منفقا، فلقد أنفق ماله كله في سبيل الله. كان الناس جميعا يحبون مجالسة أبي بكر الصديق لحسن معاشرته لهم وحسن منطقه ورزانة عقله، فلقد عرف بكرم أخلاقه وكرم يديه وسخائه في الليل وفي النهار. كان يتصدق على فقراء المسلمين وكان يعتقهم بأمر الله رب العالمين، فلقد أعتق بلال بن رباح رضي الله عنه وأرضاه مؤذن الرسول بلال الحبشي، وأعتق كثيرا من المسلمين. ومع أنه كان رجلا وقورا ذا عزة عظيم الحياء كثير الحلم، اجتمعت فيه الخصال الطيبة مجتمعة بعد النبي صلى الله عليه وسلم، إلا أنه أيضا كان شجاعا. فكان أبو بكر الصديق رضي الله عنه من أشجع الصحابة رضي الله عنهم أجمعين، فلقد كان ثابت القلب قوي اليد، وله من التضحيات في دفاعه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم وعن رسالته من القرآن والسنة الكثير والكثير. فمما حدث من شجاعته على سبيل المثال وليس على سبيل الحصر في مكة، كما في صحيح البخاري من حديث عبد الله بن عمرو رضي الله عنه قال: سألت ابن عمرو ابن العاص رضي الله عنه فقلت له: أخبرني بأشد شيء صنعه المشركون بالنبي محمد صلى الله عليه وسلم. فقال: بينما رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي في حجر الكعبة إذ أقبل عقبة ابن أبي معيط فوضع ثوبه في عنق النبي صلى الله عليه وسلم فخنقه خنقا شديدا، فأقبل أبو بكر الصديق رضي الله عنه حتى أخذ بمنكبه ودفعه عن النبي صلى الله عليه وسلم وقال: أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم؟ أبو بكر الصديق رضي الله عنه وأرضاه أنفق ماله كله في سبيل الله. وهناك بعض الروايات حتى وإن كان فيها ضعف إلا أن الحديث الضعيف يؤخذ به في فضائل الأعمال، وليس هناك أعمال أفضل من أعمال أبي بكر الصديق بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقد ورد أن النبي صلى الله عليه وسلم نادى على أصحابه يوما أن ينفقوا من أموالهم ليجهزوا جيش العسرة، فقال عمر بن الخطاب رضي الله عنه كما في صحيح الترمذي بسند حسن قال: اليوم أسبق أبا بكر. فأتى عمر بن الخطاب بنصف ماله ووضعه في حجر الحبيب النبي صلى الله عليه وسلم، فقال له رسول الله: ماذا تركت لأولادك يا عمر؟ فقال له: تركت لهم مثله يا رسول الله، أي مثل الذي أتيتك به، تركت مثله لأولادي. فقال الحبيب النبي: بارك الله لك في أهلك ومالك يا عمر. وابتسم رسول الله وفتح
فرح بما فعل عمر بن الخطاب، فإذا بأبو بكر الصديق رضي الله عنه يأتي بماله كله ويضعه في حجر الحبيب النبي صلى الله عليه وسلم، فيسأل الحبيب النبي أبو بكر ويقول له: ماذا تركت لأولادك يا أبا بكر؟ فيقول: تركت لهم الله ورسوله، فإن كانوا صالحين فالله يتولى الصالحين، وإن كانوا غير ذلك فلا أترك لهم مالا يعينهم على معصية الله. فابتسم الحبيب النبي صلى الله عليه وسلم وقال: بارك الله لك في أهلك ومالك يا أبا بكر. وإذا بأمين الوحي جبريل ينزل من السماء على قلب سيد الأنبياء صلى الله عليه وسلم بقول الله جل وعلا في الآية 100 من سورة التوبة: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه، رضي الله عنهم ورضوا عنه، أي أنهم رضوا عن الله والله سبحانه وتعالى راض عنهم. فلما نزلت هذه الآية قال جبريل عليه السلام للنبي صلى الله عليه وسلم: يا محمد السلام يقرئك السلام ويقول لك: أقرئ أبا بكر منا السلام وقل له إن الله راض عنك، فهل أنت راض عن الله؟ فيبكي أبو بكر ويقول: أنا عن ربي راض، أنا عن ربي راض، أنا عن ربي راض. وإذا بالحبيب النبي صلى الله عليه وسلم حينما بشره بهذه البشرى وسمعت أم المؤمنين عائشة بنت الصديق هذا الخبر الذي نزل من السماء، فلما دخل عليها رسول الله صلى الله عليه وسلم قالت له: يا رسول الله، من أول من يأخذ كتابه بيمينه يوم القيامة من أمتك؟ فقال الحبيب النبي: عمر بن الخطاب. وكانت تنتظر أن يقول الحبيب النبي أبو بكر الصديق، فبكت عائشة وحزنت حزنا شديدا، فقال لها الحبيب النبي: لماذا تحزني وتبكي يا عائشة؟ فقالت له: إذا كان عمر بن الخطاب أول من يأخذ كتابه بيمينه يوم القيامة من أمتك، أول من يأخذ كتابه بيمينه عمر، فأين أبي أبو بكر الذي أنفق ماله كله في سبيل الله؟ فابتسم الحبيب النبي صلى الله عليه وسلم وقال لها: يا عائشة، إن أباك قدم لله بغير حساب، فليس له يوم القيامة كتاب، وسيدخل الجنة بغير حساب. الله أكبر! إن أباك قدم لله بغير حساب، فليس له يوم القيامة كتاب، وسيدخل الجنة بغير حساب. وإن النبي صلى الله عليه وسلم بشر أمته بأن هناك 70,000 سيدخلون الجنة بغير حساب ولا سابقة عذاب، ثم بشرهم بعدما طلب عكاش بن محصن وقال: ادعوا الله أن أكون منهم، فقال: أنت منهم. فقال الحبيب النبي: مع كل 1000 70,000 يدخلون الجنة بغير حساب ولا سابقة عذاب. الله أكبر! إذا لم يكن أبو بكر ممن يدخلون الجنة بغير حساب فمن يكون؟ نسأل الله أن يجعلنا ممن يدخلون الجنة بغير حساب ولا سابقة عذاب، وأن يختم لنا بخاتمة السعادة أجمعين. ونختم اللقاء القادم مع أبو بكر الصديق في صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم وصحابة حول الرسول، لأن الكلام عن أبي بكر يطول، ولكننا نختصر الحديث. ومن أراد أن يعيش مع حياته كاملة وسيرته الباقية فليرجع إلى الكتب والمراجع، فإن هذه السلاسل ما هي إلا كلمات مختصرات عن حياة صحابة وصحابيات حول سيد الكائنات محمد بن عبد الله عليه أفضل صلوات وتسليمات. أكثروا من ذكر الله ومن الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا كنت من المتابعين الجدد اشترك الآن في القناة ليصلك الجديد بالضغط على الزر الأحمر أسفل القناة مع تفعيل الجرس، ولا تنسوا دعم المقطع بلايك. شكرا لكم جزيل الشكر.